وهلا نحن جاهزين لنروح لوين؟ على اليخت. شو هالمنظر! تفضلي هيك لوراي، خبرينا شو انطباعك اليوم هيك كآخر يوم، شو بلاقاية شو؟ صراحة لحد هلا ال energy موجودة. مبسوطة كثير. أول شيء عن جد عن جد مبسوطة فيك. حبيبة قلبي، إن شاء الله بضلك مبسوطة كل أيامك مبسوطة. الحمد لله ال event كانت من اول نهار كل شيء زي ما بدنا واكثر ما كنا متوقعين. فعلا. واليوم ان شاء الله حننهيها هيك ب more fun، relaxation بالبحر. we need it. بنشتغل بنتعب، بس لما بنرجع بهيك community بتعملي شيء هيك relaxation. بكره بنرجع على شغلنا، انت على بيتك، انا على شغلي، بس full of energy نشتغل اكثر، نفرجيكم. وعن جد لما بنحكي عن هيدا ال business دعت دايما بتحكي وانا بحكي، نحن عايشينه لحظة بلحظه. واللي بنتمناه منكم اللي انتم عايشين بهيدا الوضع، فعلا خذوا الخطوه، ما تخافوا يا جماعه، جربوا. واذا ما جربتوا ما حتعرفوا، بعدين قولوا لا. هلا نحن قلنا يومين عم نتعلم، عم نطور من حالنا. يعني اول يوم كانت اول يوم ال event كان بعقد، لانه كان كله كيف نحن نطور من حالنا وكيف نحن ناخذ هيدا ال business من level ل level تاني عشان ما نبقى محلنا. امبارح كان اشياء بالنسبة لل mindset، للعقل، كيف نحن نقدر بعقلاتنا من من ضمن العقل الباطن اللي قلنا، كيف نحن نغير من حالنا وكيف لازم نشتغل على حالنا. اليوم صراحة ما رح نقول لكم نحن رح نتعلم، نحن رايحين fun، رايحين على البحر، رايحين على ال boat، رايحين شو اسمه نمشي هيك نكتشف ال downtown. في اصحاب ما بيعرفوها، اول مرة بيجوا على ميشيغان، فرح نلاقيكم بكل تفصيل. لاقونا. bye bye، ان شاء الله بنشوفكم. مثل ما قالت ريفا، اكيد لازم تستفسروا، لازم تاخذوا القرار، لازم تاخذوا خطوه، تجربوا، تشوفوا اذا هيدا الشيء رح يناسب ولا لا، لانه بالنهاية ما في شيء بيبقى على هو. اجى الكوفيد حل كل شيء، شل البلد، شل كل بيت، يعني كان بيت ماشي على نظام شله. وهلا عم نشوف ال recession شو عم يعمل، ال inflation عم تعمل بالبلد. فهون انتم خذوا الخطوة من بيتكم لكل ست ولكل رجال، بس انا عم هون نحن حنوجه رسالتنا للمحجبات، للسيدات، للاميات اللي عندهم بيبيات مش قادرين يتركوهم، يمكن ال daycare كثير عليهم. انتوا كونوا مع اولادكم، اعملوا اللي بدكم اياه. واكيد هلا رح نترككم لانه ناطرين بنرجع اكيد بنعيد الحلقة. هلا لانك قلتي كوفيد، ما تنطروا توصلوا لوضع تجبروا انكم تختاروا. هلا عندكم الفرصة بارادتكم، استكشفوها، شوفوها، خذوا فكرة عنها، واذا ما كانت هلا at least بتكونوا عاملين plan لقدام. لقونا رح نوافيكم بنص نهار من قلب البحر. Exactly. Bye.